بسم الله. نبدأ في الكوريكسيون تاع l'exercice. نحطو هنا كوريكسيون g de x est égal ln de x plus 1 plus x sur x plus 1. بطبيعة الحال x appartient moins 1 plus l'infini. باهي السؤال الأول دريسي لو تابلو دو فارياسيون. تابلو دو فارياسيون. عندنا الأولاد كلمة دريسي معناها يلزمها التابلو نتاعنا تبدا كامل. باهي دريسي تابلو لازمنا باش نحسبو بطبيعة الحال جي بريم. أما قبل ما نحسبو جي بريم il faut montrer que g est dérivable sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. باهي هات ناخدو x on associe x plus 1. هذه est dérivable sur r. est dérivable sur r en particulier sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. باهي نزيد نحطو x plus 1 strictement positif pour tout x appartenant à l'intervalle moins 1 plus l'infini. الجملتين هذونا اللي هما dérivable و strictement positif هذونا شنو يعطونا؟ يعطونا x on associe ln de x plus 1. نوضحوها هذيا ln de x plus 1 est dérivable sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. علاش خدمت الخدمة هذيا؟ هذه في شكل مراجعة صغيرة نحطها لك في المستطيل هكا باش هي تبدا أموركم واضحة. إذا كان عندك x on associe ln de u عندك ديما نقطتين اللي هما u est dérivable وتبين u strictement positif. dérivable كيما نقولو نحنا sur i مثال و u strictement positif u de x فوالا. هذه باش نبينو ln dérivable. ديما نبينو u dérivable و u strictement positif. صافا. باهي عندنا حكاية أخرى عندنا حكاية أخرى اللي هي x sur x plus 1. هذه ما عندكش فيها حتى مشكلة خاطر هي فونكسيون rationnelle. x on associe x sur x plus 1 est dérivable sur r sur df اللي هو r privé de moins 1 en particulier sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. بالنسبة للفونكسيون g هي la somme finalement on peut déduire que ou finalement g est dérivable sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. وقت الخوي تبينها dérivable à ce moment on peut calculer g prime de x. توا نحسبو g prime de x c'est égal. باهي عندنا ln و ln نعرفوها دونك g prime كيما العادة نعملو رابيل صغير بعدو لهنا الرابيل باش تبدو أمورنا واضحة. ديريفي نتاع ln دو i ديريفي نتاعو خاطر برشا تلامذة ينسوه هو u prime sur i. هذا الديريفي نتاع ln. ونحنا عندنا ln دو x plus 1 معناها g دو x plus 1 est égal 1 sur x plus 1 plus dérivé نتاع x sur x plus 1. هذاك الناس الكل نعرفوه. ديريفي نتاع x sur x plus 1 هو بطبيعة الحال ونورمالمون هنا بلس ديريفي نتاعها هذاك تجينا 1 sur x plus 1 au carré. ça c'est dérivé نتاع g prime de x. لكن شنو نلاحظوا هنا؟ نلاحظوا لي g prime de x strictement positif. علاش؟ يعني الاكس نتاعنا appartient moins 1 plus l'infini. انت كي تقول x appartient moins 1 plus l'infini معناها بلغة أخرى x plus 1 positif. donc g prime strictement positif. هات نعملو تو التابلو نتاعنا. التابلو نتاعنا نحطوه لهنا. نعملو التابلو نتاعنا هكا فوالا. هنا بطبيعة الحال x هنا عندنا moins 1 نهبط خويا دوبل بار وهذه بلس لانفيني. هنا نكتبو g prime de x ولهنا في السطير الثاني نحطو جي مش جي دو اكس نحطو جي.
G' de x est strictement positif. Donc G est strictement croissant. هو في السؤال دريسي لو طابلو، معناها يلزمنا نكملوا الليميتات نتاعنا. نبدو باسهل واحده اللي هي بلس لانفيني. ليميت جي دو اكس تون فير بلس لانفيني est égal limite ln de x plus 1 plus x sur x plus 1 x tend vers plus l'infini. علاش تيجال بلس لانفيني؟ كالعاده نحاولوا نوضحوا، خاطر الان هي فونكسيون جديد لهنا ما فيها حتى اشكاليه. ليميت دو ln دو grand x tend vers plus l'infini، هذه خويا تعطي بلس لانفيني. والاخرى فونكسيون راسيونيل ديجا تعرفوها انتم، x sur x plus 1 x tend vers plus l'infini، هذه تعطيك ليميت x sur x الراسيونيل ناخذ بلي هو ديجري، النتيجه نتاعنا 1. تولي عندك هذه بلس لانفيني وهذه تعطي 1، كي نجمعوهم يعطوا بلس لانفيني. باهي توا البيه الفائده هي موان 1 بلس، بيه الفائده هي موان 1 بلس. باهي ليميت g de x tend vers moins 1 plus égale limite ln de x plus 1 lorsqu'x tend vers moins 1 plus bien sûr x sur x plus 1 باهي est égal. النتيجة اللي هنا مش نكتبوا اللي هي بلس لانفيني، اما توا نحاولوا موان لانفيني باردون، نحاولوا نوضحوها علاش تعطي موان لانفيني، علاش موان لانفيني. باهي نحطوا النقطة الأولى. نحنا كي ناخدو ليميت ln de x plus 1 x tend vers moins 1 plus، هذه تنجم تقراها بقراية أخرى وكأنها ليميت ln de grand x tend vers، هذه الإشكالية لهنا نوضحها. لا نعمل طابلو صغير لهنا هكا x plus 1 صنيل في الموان 1 منا بلس ومنا موان. باهي اشنو اللي عندك انت؟ عندك موان 1 بلس، هاي موان 1 بلس تولي تقراها 0 بلس، تولي وكأن هذه x تون فير 0 بلس، معناها الاكس نتاعي لهنا نولي نحطها هذه 0 بلس. بطبيعة الحال هذه تعطيني موان لانفيني. بالنسبة لهنا عندي مشكلة أخرى صغيرة نوضحها. ليميت x sur x plus 1 x tend vers moins 1 plus، كي مش نقراها بطبيعة الحال عندنا لهنا هذه 0 بلس، نوضحوها هذه للتوضيح 0 بلس، وعندك هنا موان 1 تولي موان لانفيني. كي تجمعهم للزوز الأولى موان لانفيني والثانية موان لانفيني يعطوك موان لانفيني. نرجعوا توا نعمروا الطابلو نتاعنا شنو اللي عندنا، ولت عندنا النتيجة لهنا عندنا موان لانفيني ولهنا عندنا بلس لانفيني، هذيك هي الجي نتاعنا. باهي هذه درسي له طابلو فيريفي كو 0 اي لا سيل سوليسيون. توا باش نتعدوا للدوزيام كيسيون. دوزيام كيسيون فيريفي كو 0 اي 0 كتبوه اي لا سيل سوليسيون اي لا سيل solution 0 est la seule solution de l'équation g de x est égale à 0. 0 est la seule solution. باهي كيفاش هنا عندك ترد بالك هذه كلمة لا سيل. باهي هات نرجعوا للخدمة نتاعنا. اش عندنا نحنا؟ عندنا جي اي كونتيني virgule strictement croissante sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc je réalise une bijection. Donc je réalise une bijection. J'ai réalisé une bijection de l'intervalle moins 1 plus l'infini sur g de moins 1 plus l'infini اللي هو يقابل moins l'infini plus l'infini. Moins l'infini plus l'infini. Or 0 appartient moins l'infini plus l'infini. 0 appartient moins l'infini plus l'infini. Donc g de x égale 0 admet une seule solution ou bien unique solution. Une seule
solution. Or, G de 0 est égal, G de 0 est égal ln de 0 plus 1 plus 0 sur 0 plus 1 est égal à 0. Ainsi, et par suite, ainsi, 0 est la seule solution, de l'équation g de x est égal à 0. Troisième question maintenant, donnez le signe. Troisième question. Signe de g de x. Signe de g de x. ما تتعبش روحك برشا، انا نعطيك فكره باهي ياسر. ها هي كيفاش تعملها. تاخذ الاكس نتاعك موان 1 بلس لانفيني، وعندك خويا هنا جي نتاعنا. الجي هي ستريكتومون كرواسونت بيان سير، لهنا موان لانفيني لهنا بلس لانفيني. وعندنا معلومه باهي ياسر اللي هي جي دو زيرو اتيكال زيرو. معناها بلغه اخرى من الموان 1 حتى للزيرو اللي نيجاتيف، ومن الزيرو لبلس لانفيني اللي بوزيتيف. توا تنجم تجي لهنا تعمل طابلو اخرى صغيره هكا، تحط فيها السيني لهنا، السيني دو جي دو اكس. عندك خويا موان 1 وعندك بلس لانفيني، تحط زيرو لهنا بلس ولهنا موان، معناها جي نتاعك نيجاتيف وبعد بوزيتيف، تسمى جاوبت على السؤال. توا نمشو للجران بي. جران بي توا عندنا فونكسيون جديدة اللي هي اف دو اكس est égal x ln دو اكس بلس 1. بالله كملاحظة إذا تخدم في التمرين وعندك زوز دو فونكسيون اف اوتوماتيكومون راك مستعمل بها، تستعمل جي، لازمك ديما تربط المعلومات مع بعض. x appartient moins 1 plus l'infini. باه مونتري كو اف est une primitive de g. هذا يا خويا السؤال الأول باش نحاولوا نبينوا. السؤال الأول اللي الاف ايتين بريميتيف، باش نبينوا اف ايتين بريميتيف زوز نقاط ديما نأكد عليها. اف ديريفابل والديريفي قال جي. باه اف ديريفابل، حكاية ديريفابل بريميتيف. باه عندنا اكس اون اسوسي اكس بلس 1، هذه خدمناها بقوليك اي ديريفابل سور كيما العادة ار en particulier sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. والنقطة الثانية x plus 1 strictement positif pour tout x appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini. هذول الزوز شنو اللي يعطوني x on associe ln du x plus 1 est dérivable sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Ce qui implique f est dérivable. x fois ما تقلقش، f est dérivable sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. dérivable تو نعملها الديريفي نتاعها، نحطها في شكل ايطوال، نعملوا الديريفي نتاعها، نعملوا f بريم دو x، يلزم يطلع لنا الجي باش وقتها تولي هي بريميتيف. f بريم دو x est égal dérivé نتاع x هو 1 fois ln de x plus 1 plus x fois dérivé نتاع ln e prime sur e prime، لهنا تجينا 1 ولهنا تجينا x plus 1. نوضحوها شوية دي est égal ln de x plus 1 plus x sur x plus 1 اللي هي بيدها g de x. donc f dérivable الديريفي نتاعها يعطي g. Ainsi et par suite, f est une primitive, f est une primitive de g sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. f est une primitive. Deuxième question maintenant, dresser le tableau de variation de f. dresser le tableau de variation de f. باهي شنو اللي قلنا نحن؟ قلنا f prime de x تيجال f prime de x est égal g de x، خاطر هي سيتين بريميتيف. توا الامور ولات واضحه. تحط خويا الطابلو نتاعك لهنا، فوالا سي سا.
نحط ليكس نتاعي عندنا موان 1 بلس لانفيني. نحط لهنا اف بريم دو اكس، لكن اف بريم دو اكس هي جي دو اكس. شفت كيفاش الاكزرسيس مربوط مع بعضها؟ والجي دو اكس نعرفوها نحن ديجا عملنا لها الطابلو بقوليك، قلنا صاني لون زيرو ومنا بوزيتيف ومنا نيجاتيف. توا تحط الاف نتاعك لهنا فوالا. توا تبقى ليك ليميتيت هنا بطبيعة الحال. هذه النقطة هذه تمثل اف دو زيرو، ونعمل الليميت نتاعنا في بليس لانفيني وفي الموان 1 بلس. باه هات نعمل ليميت دو اف دو اكس، ديما نبدو بأسهل واحدة باش الخدمة نتاعنا تمشي واضحة. اكس تنفير بلس لانفيني. في الحالة هذه ليميت اف دو اكس، اف دو اكس هي اكس ln de x plus 1 x تنفير بلس لانفيني est égal بلس لانفيني. ديما تحط الملاحظة نتاعك خاطر في الباك مش كيما الآخرين، تكتب ليميت دو ln دو جراند اكس خاطر فونكسيون جديدة في البلس لانفيني تعطي بلس لانفيني. علاش؟ خاطر هذا مش عطوك بلس لانفيني وهذه بلس لانفيني، دونك لو ريزولتا سي بلس لانفيني. هذه في البلس لانفيني. باه عندنا توا الليميت نتاعنا في الموان 1 بلس ليميت اف دو اكس x tend vers moins 1 plus est égal limite x ln x plus 1 x tend vers moins 1 plus. باهي باش نكتب ريزولتا ومن بعد توا نوضح لكم. moins 1 plus الريزولتا est égal plus l'infini. علاش؟ هي اللي تقلق شوي هي هذه ليميت ln دو x plus 1 x tend vers moins 1 plus، وكأنها ليميت دو ln كيما حكينا لها بقول لك جراند x tend vers 0 plus تعطي موان لانفيني. وعندك ليكس نتاعك نربطوها مع بعضها، معناها هذه يجي موان لانفيني وهذه بطبيعتها موان 1، دونك تعطينا بلس لانفيني. نعمرو الطابلو نتاعنا، عندنا هنا بلس لانفيني وعندنا هنا بلس لانفيني وعندنا هذه اف دو زيرو اللي هي زيرو. هكا ندريسي لو طابلو، معناها الطابلو نتاعك كامل، مش دوني لو سونس، دريسي لو طابلو دو فارياسيون. Étudiez maintenant troisième question, la nature de la branche. La nature de la branche. La nature de la branche باش نحاولوا نوضحها. Bien sûr au voisinage de plus l'infini. La nature de la branche au voisinage de plus l'infini. بطبيعة الحال الأولاد نحن نعرفوا عاود التذكير ليميت دو اف دو اكس اكس تنفير بلس لانفيني هذه تعطي بلس لانفيني. إذا كان هي بلس لانفيني اش نعمل في الحالة هذه؟ في الحالة هذه نتعدى نعمل ليميت دو اف دو اكس سور اكس x tend vers plus l'infini est égal limite f de x هي x ln de x plus 1 نقسموها sur x tend vers plus l'infini. بطبيعة الحال باش نعملو simplification par x باش يبقى لنا limite ln de x plus 1 x tend vers plus l'infini. le résultat هي plus l'infini. إذا كان f de x sur x تعطي plus l'infini شنو نجمو نقولو؟ donc CF admet une branche parabolique, de direction OJ, bien sûr au voisinage de plus l'infini. هذه البرانش نتاعنا. Construire maintenant, quatrième question, construire la courbe نتاعنا. بون هنا نكتبوها construire. أما قبل ما نعملو construire CF. باهي construire CF نحاولو ديما نجمعو المعلومات نتاعنا. عندنا ليميت دو f de x tend vers moins 1 plus est égal plus l'infini, est égal à plus l'infini. Donc, qu'est-ce que je peux dire maintenant? Donc, delta d'équation x égale moins 1 est une
est une asymptote verticale. C'est une asymptote verticale à CF. هذه معلومة خويا وضحناها. باهي. وعندنا المعلومة الأخرى ديجا حكينا عليها اللي هي البرانش. برانش بارابوليك. برانش بارابوليك هذه بين قوسين هي تقريبا تروازيام كيسيون. جا خدمناها في التروازيام كيسيون. توا هكا تنجم على الأقل ترسم الكورب نتاعك. باهي. كيفاش نرسمو الكورب نتاعنا؟ نحط الروبير نتاعنا هكينا. فوالا. عندنا ليماج دو زيرو هي زيرو وعندنا اف بريم دو زيرو معناها ديجا طونجونت لهنا ايكال زيرو. بون نجمو ناخدو الان تاعنا لهنا دو مثال 3 ونحن موان 1 موان 2. باهي. وعندنا لاكس اللي حكينا عليه بقوليك. لاكس اللي حكينا عليه هو هذايا اكس تيكالا موان 1. هو يا خويا لاكس نتاعنا. فوالا. باهي. ثم ملاحظة صغيرة هذه تنجموا تعملوها حتى وحدكم اللي هي اف ليماج دو او موان 1. ليماج دو او موان 1 كي تحسبها تلقاها او موان 1. انا بريسك هذيك مع لا بريمير بيسيكتريس نحطوه لا بريمير بيسيكتريس. فوالا. هذا يا خويا لا بريمير بيسيكتريس. فوالا سي سا. توا هكا امورنا واضحة. نجموا توا نرسموا الكورب نتاعنا. كيفاش نرسموا الكورب نتاعنا؟ الكورب نتاعنا هذايا السمتوت مانا مش تلصق مع السيد هذاك هكاكا. عندك لهنا تهبط حتى للزيرو ومع الزيرو تخرج هكينا. تخرج فوالا كوم سا. تقصد ربي هكاكا برونش بارابوليك. فوالا. جيست بركة بون باش نصلحو شوية. نصلحو المعلومة هذي خاطر هي البوان تاعي او موان 1. او موان 1 نقولو مثال ابوبري لهنا هي بوان هذي. فوالا. ذيك او موان 1 معناها لازم تخرج من البرونش تاعي تتقاطع مع السيد هذاك. فوالا. فوالا سي سا. هذيك هي الكورب نتاعنا سي اف. هذه الكورب نتاعنا كونستروي سي اف. سانكيام كيسيون ماتنا. شنو اللي عندنا في سانكيام كيسيون؟ Cinquième question, soit H la restriction. H est égal F. La restriction de F c'est l'intervalle moins 1, 0. Moins 1, 0. Montrer que H admet une fonction réciproque. نحطو هنا petit a. سهل ياسر. لهنا نجم تكتب F وإلا H. نجم نكتبو F est continu. F est continu. Virgule strictement décroissante sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc, c'est l'intervalle moins 1, 0. Donc, F réalise ou bien admet, F admet, donc F admet une fonction réciproque. Sur l'intervalle moins 1 sur l'intervalle moins 1 0 moins 1 0 sur l'intervalle moins 1 0. Donc نعاود نأكد عندي continu وعندي strictement décroissante. Donc f admet une fonction réciproque sur l'intervalle moins 1 0. كي تقول f خاطر نخدمو moins 1 0 c'est-à-dire H admet une fonction réciproque. C'est-à-dire H admet une fonction réciproque. H moins 1. كنت défini نجمو نخدموها. Or on sait que f de l'intervalle moins 1, 0 هو 0 plus l'infini. D'où h moins 1 est défini, h moins 1 est défini sur l'intervalle 0 plus l'infini. Petit b maintenant, construire, petit b, construire la courbe
سي هاش موان زان. سي هاش موان زان. جيست نكتب لكم كلمة صغيرة لهنا. سي هاش موان زان هي اس دلتا de CH avec delta, c'est la première bisectrice d'équation y est égale à x. Donc نرجعوا تو للرسم نتاعنا باش نرسموا CH moins 1. باهي نوضحوا الهاش. الهاش هي نوعا ما مش نكتبها بالاحمر. هاي الهاش هي هذه. هاي هنا حتى لهنا تحبس لهنا بالضبط. واضح؟ باهي ثم معلومة صغيرة مش نقول لك قبل ما نرسموا الهاش. بطبيعة الحال اكس يقال موان زان هذا اكس يقال موان زان هذا يولي يقريك يقال موان زان. هذاك مش يولي يقريك يقال موان زان. نقولوا نحنا مربع وش فوالا لهنا بريسك. هذا يقريك يقال موان زان. يقريك يقال موان زان. هذا يا خويا اليقريك. أي حاجة فيرتيكال تولي هوريزونتال. هوريزونتال تولي فيرتيكال. به وعندنا ملاحظة أخرى مهمة ياسر اللي هي ها هو طنجونت هذا يولي لهنا. يولي لهنا. صافا. توا نجم نرسم الكورب نتاعي. الكورب نتاعي نجم نرسمها. فوالا هي هذه. تهبط مع هذاك شوي تمشي. فوالا هذه هي سي هاش موان زان. والكورب بالاحمر هذه هي سي هاش. سي هاش موان زان سي هاش. فوالا هكا تنجم الخدمة نتاعكم تولي واضحة. بون كوراج ا توس.